الو غير هو دليل برك باللي كاينه حاجه ان اوبستاكل اللي يجي ولا تقدر تكون اون غينيت ولا في دخول الهواء، مي يقدر يكون بدون اسباب على الجسم تاعنا ككل، على عكس المرض انقطاع التنفس الليلي اللي عنده دي كومبليكاسيون اخرين اللي هما مثلا الاكسجين يبدا يهبط لنا في الليل، القلب تاعنا يبقى يخبط بزياده في الليل، تقدر تكون عندنا اون هيبارتونسيون ارتيريال على جال هذا المرض. بعد الشر نقدروا نوصلوا حتى لي زافيسي، ولا هذه هي لا كومبليكاسيون لا بلو غاف اللي نخافوا عليها. ممكن يكون عندنا الداء السكري اللي ما يحبش يتسقم، ممكن يعطينا سمنه، مالغري كو السمنه هو نقدر نقول ان فاكتور يزيد المرض هدايا، والمرض هدايا يزيد السمنه، تسمى سي اون ريلاسيون فريمون اتروات. سي بور سا سي اون باثولوجي نعيطوا لها ملتي فاكتوريال، كاين عندها بزاف الاسباب اللي تقدر تمد لك هذا المرض.